نفسي والله الذي لا إله إلا هو إنه من الأسباب الرئيسية اللي خلتني أصير موالي لمحمد وآل محمد عليهم السلام. فعلا الموضوع هذا بالضبط هو اللي خلاني أحتار. وترى الوقت يعني جلست مدة صراحة، شو أقولكم، أنتم تعرفون الإنسان كبر وتربى على الشيء هذا، فعلا صدمة. وش أقولكم، عشان كذا اعذروهم اللي يجونكم، اللي بيهرب واللي بيسبكم لأنها فعلا صدمة. أنا الحين كلهم، أنا الوحيد اللي بين الأهل اللي شيعي، وإخواني كلهم إخواني عيال أمي وأبوي وهابية. ليش؟ علشان الحديث هذا، وفيه كم رواية بعد، فيه رواية 12 أنا آمنت فيهم. عاد شوف شلون، الله يعين. بس أنا آمنت فيهم طال عمرك، آمنت في أئمة أهل البيت عليهم السلام من رواية حقت 12، لأني ما بحثت عن 12 هذول الناس اللي الرسول يبشر ويمدح فيهم، ما لقيت مثل أئمة أهل البيت عليهم السلام. كل واحد يعني الحالة لا إله إلا الله، بحر من الفضائل اللهم صل وسلم على محمد وآل بيته. عندهم طال عمرك كان صور الإمام معلقها، خلاص صور الإمام علي عليه السلام معلقها بالغرفة، وصورة أبو الفاضل فأقول لك بالنسبة للموضوع هذا، زين، يعني إذا جاكم مثلا شخص ما يدري بالموضوع هذا، ترى راح ينصدم، ما راح يصدقكم، عشان كذا بيروح يسبكم وبيغلط عليكم. وأنا جلست ايش أقول لكم، يمكن سنين، ترى سنين على ما اتخذت الموقف هذا. فيه عندك طال عمرك، وبعدين أنا شفت فيه أحاديث عن فضل فارس ما كنت أتوقعها. يعني الفرس هذول اللي حنا دائما نسبهم طلعوا مذكورين في القرآن، في صحيح مسلم الفرس مذكورين في القرآن. شوف المصيبة هذه، شلون مذكورين في القرآن؟ لا، وش الآية وش تقول يا جماعة الخير؟ وآخرين منهم لما يلحقوا بهم، يعني باقي يعني مدح الآية. والرسول يقول لو بلغ الدين الثريا لناله رجال من فارس. يعني سبحان الله، شوف فضل الفارس اللي احنا نسبهم ونقول الفرس يطلعون مذكورين في القرآن، والرسول مادحهم. يا محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. إن شاء الله الصوت مسموع يا جماعة الخير. على فكرة ترى أنا من أول حاقد عليكم يا روافض بشكل ما تتوقعونه. يعني أنتوا عندي ألعن من اليهود والنصارى. أي يهود وأي نصارى، أنتوا رقم واحد، أنتوا الأعداء من جد، ما في أحد إلا أنتوا. كل شيء يعني حنا اللي ندرسه مثلا، إذا أنا قريت كتاب عندنا هنا، يعني ما يشرحون لك مثلا توحيدنا أو شيء، لا، يروحون على طول على الشيعة اللي عندهم كذا وكذا وكذا وكذا، وهم كفار وهم مدري إيش ويعبدون القبور. يعني يصير التوجيه كله على الجهة المقابلة، وفي الأساس من داخل حنا فارغين، ما في شيء، ما في شيء. ونؤمن أن الله فوق جالس على الكرسي، فوق السماء طبعا، فوق السماء السابعة، جالس على كرسي ويروح ويجي، وطبعا له رجل وأصابع. عموما أنا أبغى أقول لكم موقفنا، أنا موقفي شخصيا من الإمام علي عليه الصلاة والسلام. أيام المدارس طبعا عندنا يكتبون يعني عهد أبو بكر، عهد عمر، عهد عثمان، عهد. كلمة الفتنة الكبرى هي اللي مخلية في داخلي شيء من الإنسان هذا. ليه؟ لأن كلها يعني حروب، ويوحون لنا زين إن الإنسان هذا يعني مبشر بالجنة، بس شوية رأي مشاكل، زين، يعني رأي مشاكل يعطيه معركة الجمل، حارب طلحة والزبير وأم المؤمنين، وقاتل معاوية، يعني رأي مشاكل. عشان كذا هذا الموقف منه، ما هذا اللي جاينا على الخاص. اللهم صل على محمد وآل محمد. فأنا جلست أقرأ بعد المتابعات، تعرفون الأخبار زين، والضغط أكثر على الشيعة طبعا، يعني من على إيران، على حزب الله، كل الضغط موجه عليكم.
اللهم صل على محمد. يا أخوي هذول دخل على لحظة يا أخوي، ما أعرف أسكر يا أخوي. فأقول لك مرة كنت أستمع الواحد، طبعا الحديث حق الإمام علي لا يحبك إلا مؤمن ولا يبغضك إلا منافق، زين، ما كنت أخذه بعين الاعتبار. فمرة من الليالي زين جالس أتذكر الحديث هذا، ما أدري حسيت إني ظالمه الإنسان هذا، فعلا أنا كنت ظالم الإمام علي. يعني حسيت الحديث هذا ما ينطبق عني، بيني وبين نفسي ما ينطبق عني. أنا كنت حتى عليه السلام أنا ما كنت أقولها، وكنت تفاجأت أصلا لما شفتها في البخاري مكتوب عليه السلام وفي صحيح مسلم. يعني إيش معنى هذا الإنسان بس اللي عليه السلام نبي؟ ما هو بنبي، طيب ليش يقولون عليه السلام؟ أنا مفكر بس الأنبياء اللي عليهم السلام. بعدين اكتشفت أن حتى مريم يقولون عليها السلام. والمصيبة الأكبر لقيت فاطمة عليها الصلاة والسلام في صحيح مسلم. هذا شيء صراحة فعلا هنا، لأني أنا لما أقول لكم حديث لا يحبك إلا مؤمن ولا يبغضك إلا منافق، الحديث هذا شدني من جد، شدني أقرأ عن الإنسان هذا، أشوف وش الإنسان. وصراحة ما لقيته عند الوهابية، ما لقيته. أنا لقيته عند الشيعة، لقيت الإمام علي فرق السماء والأرض يا رجل. وين حيدره الكرار عليه السلام. هذا الإنسان اللي أنا كنت ظالمه، وهذا الشيء اللي مخليني فعلا أني متندم، والله العظيم بجلس متندم طول عمري، لأني في يوم من الأيام كنت أشيل على الإنسان هذا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فأنا يعني بعد يمكن سنتين تقريبا من البحث خلاص أخذت قراري وعزمت. بس أنا طبعا رحت عند ما أقدر شعائري أو الصلاة وهذه ما أقدر صراحة أباشرها بدون تقية. يمكن هذا الشيء بس اللي ضايقني يعني حاليا. اللهم صل على محمد وآل محمد. عموما المواضيع كثيرة، وأنا أبشركم في واحد من أعز أصحابي، لا فوق كذا مطوع، يعني مطوع، تعرفون إيش معنى مطوع؟ شهد أن محمد رسول الله وأن علي ولي الله. وإن شاء الله أن قريب إذا جات الفرصة نخليه يجيكم هنا بإذن الله. عموما يا غالي يا مولانا يا عقيل يا عراقي يا طيب، أنت على فكرة هذا اللي قبل شوي يشتمك، أنا لو كنت مكانه على ردك هذا راح انتحر صراحة. يعني على الكلمة اللي قالها لك وترد عليه بأخلاقك هذه، فعلا كلنا بالذي فيه ينضحك. عموما طال عمركم، أنا يسعدني والله الحوار معكم، وإن شاء الله أني بكمل معكم، بقول لكم الأمور اللي مريت عليها والأحداث اللي حصلت في خلال السنتين هذه، لكن في وقت آخر إن شاء الله، لأني الحين باطلع للدوام طال عمرك. وأحب أسلم عليكم جميعا يا شيعة علي الكرار، واللهم صل وسلم على محمد. اليوم السنة تشيعوا، أدركوا السنة يا عباد الله، السنة تشيعوا. والله يا أخوان ما خطر على بال الإنسان واحد سني يصير شيعي، واحد سني أبا عن جد مضروبة، يعني أصوله في عمق البادية، ولد حمو يصير شيعي. وشون يصير شيعي ما نعرف. مولاي علي مولاي علي مولاي علي علي مولاي علي مولاي علي مولاي علي علي. أنت أميري منذ الغدير والنص واضح جلي، رغم الحسود رغم الحقود مولاي باق علي.